السلام عليكم إخوتي وأحبائي، معكم أحمد خطيب من قناة تعلم اللغة التركية مع دليلك الخطيب. مستمرين مع بعض في دروس التعليم لطرق الترجمة في اللغة التركية ولقواعد اللغة التركية. اليوم درسنا هيكون مختلف قليلا، رح يكون عن نص موجود في كتاب اسطنبول في المستوى B2 في الصفحة 68. رح نقرأ هذا النص ونترجم هذا النص. طبعا هذا النص اخترناه بناء على طلب أحد الإخوة، ذكر ذلك في التعليقات، عنده امتحان مهم. نترجم هذا النص له حتى يستفيد، وأيضا لكم إخوتي وأحبائي أيضا إن شاء الله يكون مفيد. أيضا رح نضع هذه النصوص في سلسلة القصص، ورح يكون عندنا أيضا نصوص مختلفة في مجالات مختلفة حتى يتوفر لنا كثير من الكلمات في شتى المجالات. نبدأ مع النص. عنوان النص: ديكات، انتبه. giysileriniz، giysi بمعنى لباس، giysileriniz يعني ألبستكم، يعني بمعنى kıyafetleriniz أو giysileriniz نفس المعنى. konuşuyor، لباسكم يتكلم. انتبهوا، لباسكم يتكلم، أو انتبه لباسك يتكلم. نبدأ مع الجملة الأولى: bazen، أحيانا، giysilerimiz ألبستنا هنا الملكية bizim adımıza konuşuyor. Bizim نحن من أجلنا، adımız اسمنا، إلى اسمنا تتكلم، يعني بمعنى نقول تتكلم باسمنا، يعني بمعنى أن ألبستنا أحيانا ألبستنا تتكلم باسمنا. bazen giysilerimiz bizim adımıza konuşuyor. Giysilerin dilini، هنا الإضافة، كلمات مضافة إلى بعضها. giysilerin رباعنا سيضيف إليها ديلي. لسان الألبسة، ne حماية ومفعول به. dilini öğrenmemiz gerek. öğrenme، öğren تعلم، öğrenme التعلم، öğrenmemiz تعلمنا gerek. يجب ضروري التعلم ماذا؟ لسان ولغة، هنا لغة الألبسة. هايدي gelin، أو نقول هادي gelin، تعالوا، هيا، تعالوا للجمع هنا، gelin تعالوا. giysilerin diliyle tanışalım. هنا يضيف أيضا، ولكن هنا نفس الإضافة، هنا لسان اللباس، ويضع حماية ويضع له، لأن الفعل هنا كان فعل تعلم يأخذ مفعول به، لكن هنا الفعل تعرف يأخذ تعرف إلى، ولهذا نضع له ونقول giysilerin diliyle tanışalım. giysilerimiz ألبستنا، çevre بمعنى محيط أو بيئة، çevremizdekilerin، çevremiz محيطنا بيئتنا، من حولنا. ديك الذي، هنا د نفس المعنى في الذين موجودون حولنا. ديكي الذين حولنا، ماذا هنا؟ ليرين سيضيف، طبعا هنا الجمع وسيضيف. bize baktığında، طبعا لاحق الإضافة هنا تأتي هنا. bize baktığında عندما ينظرون إلينا. صيغة عندما تأتي معنى دوندا حسب استخدام أو حسب الرباعي وحسب قاعدة فستق شهاب. هنا ت فستق شهاب، وأيضا هنا لاحقت الرباعي. فهنا bize إلينا، baktığında عندما ينظرون إلينا، من حولنا عندما ينظر إلينا. ilk gördüğü، ilk أول، gördüğü أول شيء، ilk gördüğü أول ما يراه، gördüğü أول الذي يرى. هنا صيغة نفس المعنى هنا. عندما نقول نترجمها بمعنى عندما يأتي خلفها ضاد، ولكن عندما لا يأتي ضاد نترجمها بمعنى الذي وفعل ماضي. الذي رأى، ilk gördü، أول ما يرى أو أول ما رأى. İletişim aracıdır. İletişim معنى تواصل، إلتشم تواصل، aracı أصل كلمة araç بمعنى الواسطة أو الوسيلة. aracı للإضافة بمعنى وسيلة التواصل، أول وسيلة تواصل يراها من ينظر إلينا. ما هي؟ الألبسة، أول وسيلة تواصل يراها. İlk gördüğü iletişim aracıdır. İnsanlar، الناس ne giydiğimize bakarak، الناس ne ما giydiğimiz، الذي نلبسه، هنا giydiğimiz، giy البس فعل الأمر، وصيغة الذي نلبسه ما نلبسه. هنا إلى ما نلبسه، ne giydiğimize bakarak،
nazirine, bak unzur, nazirine ile ma nelbesuhu, bizler hakkında, bizler hakkında havlena ev bihakkina, pek çok konuda karar verirler. Pek çok, kethiren huna, cidden, konuda fi mevadiye ev fi mevdu, karar verirler. Yani يعطون في مواضيع كثيرة. ماذا؟ قرارات حولنا من أجل ماذا؟ من أجل اللباس الذي علينا، ناظرين إلى ألبستنا. يعطوا الناس يعطون قرارات في مواضيع معينة. مثلا kıyafetlerimizin، هنا ألبستنا، قيافة لباس جمعها، ثم هنا يضع الملكية ميز، ثم سيضيف يقول kıyafetlerimizin. أيضا هنا عندنا كيشي شخص، كيشيليك أصلها ك، الشخصية، كيشيليميزين. أيضا هنا شخصيتنا بير، لاحقت الإضافة هنا تتمة هذه الكلمات. yansıması، فعل yansıma بمعنى الانعكاس بصيغة المصدر، والفعل هو yansıyor. şimdiki zaman yansıyor، يعكس، ولكن yansıma انعكاس. kişiliğimizin bir yansıması. يعني بمعنى ألبستنا انعكاس لماذا؟ لشخصيتنا. olduğunu düşünürler. olduğunu بمعنى كونها انعكاسا، هنا فعل الكون. أنها تكون، طبعا صيغة أنها لأن الض هنا عندما تأتي معقول والمفعول به نترجمها أنها أو أنه، فهنا أنها انعكاس لشخصيتنا. düşünürler. düşün بمعنى فكر، düşünür صيغة geniş zaman، يفكر düşünürler بمعنى يفكرون. أنها انعكاس لشخصيتنا. aslında في الواقع bütün bunlar، كل هذا جميع هذا، tabii ki طبعا bilinçli بمعنى بإدراك، bilinç idrak، bilinçli bir idrak. yaşanan، yaşa الأمر بالمعيشة، ويشanan يعاش بإدراك، bir süreç عملية değildir. يعني هذا كله ليس عملية تعاش بإدراك. يعني نحن لا ندرك هذا ولا نعمل هذا بتعمد. يعني لا نلبس الألبسة لنعكس شيء معين، وإنما عندما نكون في حال ما نلبس هذا اللباس انعكاسا لها بدون أن ندرك هذا. سيضرب الأمثلة في هذا النص قريبا. kişileri، الأشخاص صيغة المفعول به، geçmiş bilgi، geçmiş madı bilgi، معلومة ماضية، وأيضا deneyimleri، deney tecrübe deneyimleri، يعني تجاربه، وأيضا هنا وأيضا معلوماته القديمة. doğrultu بمعنى استقامة أو اتجاه، doğru müstakim، doğrultusundaki. الذي باستقامة، هنا الذي باستقامة. düşünce بمعنى فكرة أو أفكار، düşünceleri أفكار، وهنا أفكاره التي باستقامة تجاربه ومعلوماته القديمة. yönlendirir، yön بمعنى جهة، yön، ويönlen وجه، يönlendirir بمعنى توجه ماذا؟ هذه الألبسة توجه ماذا؟ توجه أفكار الناس، يعني باستقامة إلى ماذا؟ إلى تجارب هذا الشخص ومعلوماته القديمة. يعني يكون عندنا فكرة عن هذا الشخص. kıyafetlerimiz، elbisetuna temelde bilesas 3 konuda fi thalathet mevadi karşımızdakilere ila ellezine hum mukabilena, yani karşı bimane mukabil karşımız, amamena karşımızdakilere, ila men amamena bilgi verir. تعطي معلومة عن الأشخاص الذين أمامنا إلى من أمامنا ماذا؟ في 3 مواضع. وهنا نرى فعل bilgi verir لأن هنا فعل ver يأتي مع إلى، يعطي معلومة إلى من أمامنا في 3 مواضع. değerlerimiz، هذا الموضوع الأول. değerlerimiz yani بمعنى قيمنا، değer بمعنى قيمة، değerlerimiz قيمنا o anki sosyal kimliğimiz. o anki، o an بمعنى وقت أو آن لحظة، o anki في تلك اللحظة sosyal kimliğimiz بمعنى هويتنا، kimlik بمعنى الهوية.
kimlik. وأيضا عندنا هنا kimliğimiz هويتنا الاجتماعية. يعني في ذلك الوقت هل هو غني أو فقير، هل هو من أين، فهذا يعطي القيم وأيضا الهوية الاجتماعية ve statümüz yani وأيضا دستورنا في الحياة وأفكارنا مبادئنا. Kişinin kıyafetine ile libas الشخص bakar, yanzur بصيغة الجنس zaman ve onun bir anne yani onun vahiye bir anne كونها bir iş kadını كونها amile iş kadını bimana amile bir öğrenci كونها طالبة olup olmadığına karar veririz. olup bimana en tekun huna yati bil isbat بصيغة ثم يأتي بصيغة مضنا بمعنى يعني نقول من كونها طالبة أو لا كونها طالبة أو عدمه يعني كون الشيء أو عدمه فهنا yani karar veririz. Nu'ti kararan karar ver a'ti ve sıgıt geniş ve biz karar veririz ila nu'ti ila نحن في اللغة العربية نقول نعطي قرارا حول أو عن ولكن نعطي قرارا إلى ماذا إلى يأتي مع حرف إلى نعطي قرارا إلى كون هذه المرأة هل هي أو هل هي عاملة أو هل هي أورنجي يعني هل هي طالبة نعطي قرارا هل هي كذلك أم لا olup olmadığına hiye kezelik emle. En sonunda fi el ahir da aydan sosyal hayatta fi el hayat el içtimaiye ve iş hayatında ve fi hayat el amel nereye ile ayna kadar ile ayna nefs el mana huna tetimmet el mana nereye kadar ile mete ile hatta mete ilerlemiş tekaddemet bimana ilerle tekaddem ileri bimana el-emam ilerle tekaddem ilerlemiş ila ayna tekaddemet ila ayna tekaddemet olduğunu bimana enneha tekaddemet ila ay miktar tahmin bimana tahmin tevakku tahmin ederiz nuhamminu tahmin et khammin tahmin ederiz nuhamminu nahnu ila ay مدى وصلت هذه المرأة أو هذا الشخص في الحياة الاجتماعية من أين من خلال libasihi ve ona yakul en sonunda da sosyal hayatta ve iş hayatında nereye kadar ilerlemiş olduğunu tahmin ederiz. Bazen ahyanen karşıdan gelen ellezî ye'tî minel mukabil kişinin kıyafetinin ütülü olmadığını fark eder. Yani ben ahyanen minel mukabil el-âti minel mukabil kişinin kıyafetinin elbisetuhu elbiste هذا الشخص ütülü bimana ütü bimana el-mikva ve ütülü mekviye bimana mekviye ve matviye olmadığını enneha leyset mekviye ve matviye bişekil ceyyid fark eder yulahiz ولكن هنا يقصد بها نلاحظ نحن fark eder لأنه يعطف وسيأتي بتتمة الفعل فيما بعد هنا kırışıklıklara kırışık bimana mutekessir mutecaid yani اللباس kırışıklıklara tekessür huna ve tecaud kırışıklıklara ila tecaud هذا اللباس bakıp ننظر هنا طبعا يعطف karşımızdakinin ellezî emâmena huna karşımız emâmena daki men emâmena huna seyudîf kıyafetleri libasu men emâmena ile bivasitati bilibasihi pek bir şeye önem vermem. Yani pek bir şeye ila şeyin ma önem vermem. La u'ati ihtimamen ila eşya kethira. Kıyafetlerime ila elbiseti ve ila libasi işime ila ameli ve hatta geleceğime gelecek mustakbel ve tehawwalet ila yumuşak geleceğime ila mustakbeli hatta aydan ila mustakbeli yani كأنه يقول لا أعطي اهتماما إلى أي شيء لا إلى لباسي ولا إلى عملي ولا إلى حتى مستقبلي من خلال هذا اللباس المتجعد yani gayr muhtem bi elbisetihi ve bi libasihi diye bağırdığını duyarız. Diye ennehu hakeza bağırdığını bağır bimane nadi ısrah
bağırdığını ennehu saraka duyarız. Bimane nesma'u duy bimane el-istima' صيغة هنا geniş zaman duyar يسمع duyarız نسمع أنه صرخ ماذا هكذا أنا لا أعطي اهتماما من خلال ماذا من خلال هذه الألبسة ولذلك كل الأفعال هنا تكون بصيغة بيز لأننا هنا fark eder يعني نلاحظ لأنه عطف بعد ذلك هذا الفعل وأيضا هنا bakıp ننظر وأيضا duyarız نسمع هذا الكلام من هذا الشخص bazen أحيانا هنا أحيانا baştan aşağı من الأعلى إلى الأسفل يعني الشخص من أعلاه إلى أسفله her yeri كل مكان فيه her yeri markalarla marka بمعنى الماركة أو العلامات التجارية markalarla بالماركات والعلامات التجارية dolu ممتلئ biri بمعنى şahıs birini ne himaye mef'ul bihi görürsünüz ترون هكذا شخص مليء بالألبسة كلها عليها ماركات o giysiler size هذه الألبسة تلك الألبسة size إليكم sahibinin صاحب هذه الألبسة kendisine بمعنى إلى نفسه kendisine إلى نفسه pek güveni olmadığını أنه لا يوجد ليس عنده أمان وثقة kendisine إلى نفسه بنفسه يعني يأتي إلى ولكن ليس عنده ثقة بنفسه bu pahalı markalar sayesinde bu pahalı هذه الغالية الماركات الغالية markalar sayesinde بمعنى بفضل أو بواسطة بفضل sayesinde بواسطة وبفضل هذه الماركات üstün بمعنى أعلى أو مقدم أو مشرف أعلى görünmek istediğini fısıldar بمعنى هنا نبدأ الترجمة من الفعل فصلدا بمعنى اهمس المصدر منه فصلدمك فهنا يضع عندنا ر لصيغة جنيس زمان فصلدار يهمس استديني قلنا عندما يأتي بعد ض صيغة مفعول به نترجم بمعنى أنه يهمس أنه أراد استديني أن يرى görünmek هنا gör الرؤيا وهنا صيغة المبني المجهول görünmek أن يرى بشكل بماذا بمعنى يرى بمكان عالية بماذا بفضل هذه الماركات التي يرتديها لأنه لا يوجد عنده ثقة بنفسه وشخصيته يادا أيضا هنا وإما أو karşınızdaki الذي أمامكم kişi şahıs parlak بمعنى لمعان أو لماع صفة بمعنى اللامع göz alıcı وأيضا يأخذ العين بمعنى يلفت النظر göz alıcı يلفت النظر وأيضا لامع bir kravatla ليس شخص لامع وإنما بواسطة هنا بكرافات معناه يلبس هكذا ربطة عنق بهذه الربطة العنق تكون التي تكون جذابة والتي تكون لماعة تلمع iş toplantısına gelmiştir. Yani iş amel toplantı. İctima toplantısı. İctima'al amel ile içtima amel gelmiştir. Ca ile içtima amel. Onu huwa takan الشخص الذي يرتديها takan tak بمعنى ارتدي مثل الساعة وربطة العنق والقبعة وهذه الأشياء يقول tak وليس البس takan الذي يرتديها kişi الشخص farkına varmasa bile farkına varsa yudrek farkına varmak el-idrak farkına varmasa lev lem yudrek bile hatta lev lem yudrek yani الشخص الذي يرتدي هذه الربطة onu kravatı el-rabطة العنق toplantıdakilere toplantı içtima toplantıdakilere ellezine fil içtima lere ilellezine fil içtima dikkate ihtiyacım var diye seslenir. Yani هنا نبدأ من هنا sesle بمعنى نادي ses بمعنى صوت sesle نادي وعندنا هنا seslenir ينادي seslenir بصيغة الجنس زمان diye ينادي هكذا ماذا ينادي يقول
dikkate ihtiyacım var. يعني لدي احتياج إلى الانتباه منكم. أحتاج إلى انتباهكم. يعني أيضا هنا يشعر بنقص فيحتاج إلى الانتباه بواسطة هذه الأشياء التي يرتديها. Bana da bakın. Bana إلي da أيضا bakın. انظروا إلي أيضا. Beni de أنا هنا صيغة المفعول به أيضا dikkate alın. لماذا استخدم هنا bana وهنا beni؟ تبعا للفعل الذي استخدمه. فبك انظر إلى. وهنا dikkate al يأخذ مفعول به. فdikkate alın بمعنى هنا أيضا dikkate alın بمعنى انتبهوا إلي. طبعا نقول في اللغة العربية انتبهوا إلي، ولكن في اللغة التركية يستخدم فعل al فسيضع مفعول به ويقول بمعنى انتبهوا إلي بصيغة المفعول به. يعني كأنك تقول في اللغة التركية انتبهوني، انظروا إلي وانتبهوني في اللغة التركية، ولكن في اللغة العربية نقول انتبهوا إلي. beni de dikkate alın. طبعا صيغة هنا الأمر جمع الأمر، وهنا أيضا جمع الأمر للجمع der. صيغة der قل، ودر يقول في الزمن الواسع. bazı sektörlerin، sektör القطاع، نحن نقول القطاع الخاص والقطاع العام. bazı sektörlerin في بعض المجالات أو القطاعات. bazı mesleklerin، بعض meslek المهن، mesleklerin سيضيفنا katı kuralları vardır. Katı بمعنى قاسي، kural بمعنى قاعدة، kuralları بمعنى هناك قواعد قاسية vardır موجودة لبعض المهن من حيث الألبسة. o işi ذلك العمل، o işi هنا للتحديد yapıyorsanız، yap بمعنى اعمل، yapıyor يعمل يفعل هذا العمل. sanız ليس seniz هنا وليس sunuz. yapıyorsunuz خطأ، yapıyorsunuz تعملون، ولكن yapıyorsanız صيغة سا لماذا؟ للشرط. yapıyorsanız يعني لو أنكم تفعلون هذا العمل o sektörde في ذلك القطاع çalışıyorsanız نفس الصيغة sanız. لو أنكم تعملون في هذا القطاع، لو أنكم تفعلون هذا العمل، لو إذا تفعلون هذا الشيء، لو أو إذا kurallara إلى القواعد uydunuz، kurallara إلى القواعد uydunuz. أوي بمعنى اتبع إلى القواعد. لا نقول في اللغة العربية نحن اتبع إلى القواعد، نقول اتبع القواعد. في اللغة التركية يأتي فعل أوي مع إلى. kurallara إلى القواعد اتبع. uydu صيغة الماضي، وأيدونuz التي اتبعتم القواعد التي اتبعتموها. sürece فهنا صيغة دونuz sürece في المدة في الوقت الذي تتبعون فيه هذه القواعد. kurallara uydunuz sürece başarılı olursunuz. sürece في المدة التي صفة هنا للمدة التي تتبعون هذه القواعد. başarılı başarı نجاح، başarılı ناجحين olursunuz تكونون ناجحين. إخوتي وأحبائي هذا هو درسنا اليوم. نتوقف عند هذه الجملة ونتابع إن شاء الله في وقت قريب جدا تتمة هذا النص. نأمل أن يكون النص مفيد لكم على صعيد تطوير اللغة التركية. ولا تنسوني من دعائكم في هذه الأيام الفضيلة. اغتنموا هذه الأيام وهذه الأوقات الفضيلة. الشهر قارب على الانتهاء. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا ممن يغتنموا هذا الشهر وفازوا فيه الفوز الكبير. إلى اللقاء إخوتي وأحبائي مع درس آخر من دروس تعلم اللغة التركية مع دليلك الخطيب، سلسلة نصوص مترجمة إلى اللغة العربية.